بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا الله يا نور يا نور يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت
فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي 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 اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أغمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي. فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني ولا تفضحني ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في الأحوال كلها رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك. إلهي وربي
ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي، فلك الحمد علي، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاءك، وألزمني حكمك وبلاءك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك، اللهم فاقبل عذري، اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب يا رب يا رب يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات هيهات هيهات، أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أذنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت، وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا،
وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك، ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عن يا كريم يا رب يا كريم يا كريم يا رب يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه، يسير بقاءه، قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي يا سيدي يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج أبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك ولأبكين عليك ولأبكين
بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي يا مولاي يا مولاي فكيف يبقى بالعذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها أم كيف يتغلغل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات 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 ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته
قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمته أو أعلنت أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير تنزل أو إحسان تفضل أو بر تنشر أو رزق تبسط أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا الله يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا ربي أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا ربي يا رب قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين
المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأراده، ومن كادني فكاده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، واعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غناء. ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء، يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم. صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. براه الله من جماله، نورا براه الله من جماله، فصار كل الخلق من عياله، فنور هذا الكون، فنور
الكون، فنور هذا الكون من محمد، صلوا على محمد وآله. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليك سيدي يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك سيدي يا مولاي يا ابن رسول الله. ما خاب سيدي من تمسك بكم، وأمنا ونجا والله من لجأ إليكم. يا ليتنا نحظى بشفاعتكم فنفوز فوزا عظيما. دنياك فانية، دنياك فانية والحي منتقل إلى التراب. دنياك فانية والحي منتقل إلى التراب، ويبقى الله والعمل. فجد جدك في إتيان صالحتان، واعمل لأخراك ما يجديك يا رجل. دع المقام بدار لا قرار بها، دع المقام بدار لا قرار بها ولا بقاء، وأنت السائر العجل. فالموت آتيك لا مندوحة أبدا، فالموت آتيك لا مندوحة أبدا عنه، ولكن إلى أن ينقضي الأجل. ما أطيب العيش في الدنيا وأعذبه، لو لم يكن للمنايا فيه مرتحل. إن كان دنياك هذا شأنها، فعلى ماذا بتعميرها يا صاح تشتغل؟ فتب إلى الله إخلاصا
وقل ندما إلى ما هذا وشيب الرأس مشتعل وزر مشاهد أهل البيت معترفا فإنهم سبب الإيجاد والعلل واذكر مصائبهم في كل ناحية وانثر دموعك في أرض بها قتلوا قد صرعوا وقضوا نحبا على ظمأ في كربلاء وعلى رؤوس القنا حملوا روحي فداء حسين إذ أقام بها فردا وليس له عن كربها يا حملوا الشلوان ذبيحا خضيب الشيب من دمه الظمآن لهفان لم تبرد له غلل وبعدها عريان ذا جثة بالطف عارية لو الصبع لسجت منها له حلل وحوله نسوة يندبن مصرعه ودمع آماقها في الخيال بارك الله يا ديان هملوا زينب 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 نادت السجاد ما تحكي ويحادينا زينب نادت السجاد ما تحكي ويحادينا شتريدين سيدتي تقول لك خل على الطفوف يفوت حتى نزورها لينا تقول له يا عم حوارها بين زينب والسجاد تقول له يا عم قلوبنا ذابت ونار الهضم بيها تويج كنا بولية العدوان ليل نهار بينا تسيج ما تامير يا عم ما تامر على الجمال بينا الكربلاء يعرج شو تريدين غمه ها تقول له حتى نزور ابوك حسين او نخبره يا شعمل بين البين ونهل الدميع على الخدين وننصب على القبر حنا ونقضي هناك 40 بعد زينب عدها ها كلام ويا السجاد احد الحجاج العراقيين من اجينا باول سنة عن طريق البر اجينا من العراق وين الى المدينة المنورة هذا احد المشايخ كان دائما ينظر من الشباك مال السيارة واخذ الطريق يبكي
احنا سألناه قلنا له شيخنا على شو تبكي؟ انت رايح للمدينة المفروض تفرح تضحك. قال شيخنا انا اتذكر هذا احنا جايين بالسيارة على التبريد ما شاء الله، والاهل وياك والاصدقاء وياك، ومتى ما تحب تنزل متى ما تحب تصعد شلون تريد تمشي. لكن زينب والعيال من جت من العراق للمدينة بأي حال. تقل نار قلوبنا يا عم نار قلوبنا تسعر والون ما يطفيها. تقل نريد على القبور نجيم ونوح على هالي. تفرح زينب بالنوح والونها من تشوف مواسي. تقل ما تغير دليل النوك يسري يمشي الكربلة بيها. ليش سيدتي؟ تقل حتى النوح على العطشان والجر الدميع على الوليان. وبعد عندها طلب تقل وانساي القمر غدنا لا ردنا الوطن لنعود يا اللي يودينا. سيدي يا أبا الفضل تقل طلعنا وشافتك العين كل عين قدام الزلم يحدي وهاشم حافة بينا ونوقظ عوننا تعدي. يا عم أشوف الوادم يا عين ليهم الأرض وحدي وتسكب دمعة عيوني وبالغربة يشوفون شقلهم من يسألون يا زينب وين وليان ايش وحماي الضعن وين. يا زينب وين وليان ايش وحماي الضعايا السجاد يشوف هالإلحاح من زينب عليها السلام يطلب من الحادي بعد يقول والنوصاح يا الحادي وعينه مثل عينك يا المحب وعينه يسيل مجراها. قال لسانف عالطفوف تريد عم تزور ولياها. وبس ما شاف قبر حسين بس ما علم قبر حسين لوح لعد عيناها. غابت ترى غابت روحها وراحت بس شافت قبر الحسين يقول يا ويلي وعالقبر طاحت وصفقت بيدها وصاحت تقول ليك اليوم يا مظلوم من اليسر ردينا. أخذ زينب تعاتب الحسين بأبي وأمي بأشجع عتاب وأشجع ندبة. بس أقرأ لك هاي الأبيات بهيدا شوية لأن زينب كانت متعبة. زينب كانت تئنها من كثر المصائب اللي واجهتها. شلون كانت تعاتب الحسين؟ تقول ما تنغاض يا ابو السجاد تنصب خيم لعيالك. تقول اخويا عندك هالمسية ضيوف واسمع حنة اطفالك. اخويا ابو علي
شوف شحالها اللي كانت عزيزة مدللة بجالك. السبان أخلافك العدوان، وبينا ترى بينا طافوا البلدان، وكل يوم ونطب ديوان، وطاغيها يا ابو السجاد يرضمنا يا ويبكينا. اي ما طولت على قبر الحسين، كان عندها مطلب آخر، كان عندها حنين آخر. تطلب من زين العابدين تقول له دليني، لأن هي ما تندل مكانها، ما دفنتهم بإيديها. ساعد الله قلبك سيدي يا زين العابدين. شنو كان طلبها الثاني زينب؟ تقول له صاحت يا العليل النوم للعباس وديني، أريد أقعد على قبره وحاجي أقل ليش بولية العدوان أبو فاضل مخليني ما نخت وجهت وياه، والله وعلي يرف الواه، نريد على القبر ننخاه، وبلجن يسمع النخوية أو يضام منا يبارين. النساء شافت زينب وطلباتها، بعد مو بس زينب فاقدة، الفاقدات كثيرات في يوم الطف. أول وحدة تعنت للسجاد منه بعد زينب، هذه وحدة فاقدت لها طفل توها في ريعان طفولته، مو في ريعان شبابها. بعدها ما سامعة مناغاه، بعدها ما سامعة صوته، بعدها ما شبعانة منه حتى. ورأته أمامها مذبوح من الوريد إلى الوريد. يقول الرباب تعنت السجاد، والله لا كان تسجبي العبرة، تقول له قوم دليني على ابن بياك ترقبره، تقول له رضيعي ورد اشوفنا واشلع السهم بنحره، والله بلجن في زمان يعود، ويرد بيه الزمان ردود، على وليد القلب ممرود، وبلجن لو حكيت وياه يسمعني ويفك عينه. والله بلجن لو حكيت وياه يسمعني ويفك عينه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين.